صلوا معايا على الحبيب المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سامحوني على la voix، راني مريضه يا حبايب قلبي. voilà mes sœurettes، ما كانش كيفاش شعبان وما نديروش البركوكس. كيما انا mes sœurettes هنا البركوكس بعد ما غسلته bien، كيما تعرفوا يجي في الحانوت، ça dépend واش يكون فيه. غسلته très très bien، درت له الملح والزيت وخليته ينشف. هنا préparيت التعمير، voilà. وهنا الحشيش اللي غسلته والحار، ودرت راس توم. وهنا دوزنت البركوكس، درت 4 طوماط، زوج بصله، ودرت 4 ديال la carotte، وحبه بطاطا كبيرة وحبه لفت. وشنو انا حبه لفت ما طحنت ميكسيتهاش. voilà، وميكسيت كيما كنتو تشوفوا الخضروات. وهذا البركوكس la première fois فورته عادي، la deuxième درت له الثوم والحشيش اللي شفتوني ميكسيتهم، ودرت له شوية زعفران وتفاوح كما يقولوا لها راس الحانوت ديال البركوكس. هنا راني فورته la deuxième fois، بعد ما فورته وفتحته والتعمير ديالي فار لي، شوفوا الله يبارك. ميكسيت la sauce وهنا راني نجمر فيها. وهنا الدجاج والتعمير بعد ما فتتوها وليك درتو في la sauce aussi يتجمر كيما شفتوني في قناتي. وهنا البركوكس راني وضعته راهو يتجمر، الله الله، شوفوا الله يبارك. بعد ما غلا وخلطت كل حاجة مع بعض mes sœurettes، انا ندير la sauce كيما راكم تشوفوا، الوجه لازم يكون. درت هنا الحشيش ودرت شوية راس الحانوت ديال البركوكس، حطيت les fruits و les dattes والرايب والياغورت، والصلاة على الحبيب المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شوفوا لي الله يبارك جا بنين، شهيتكم في الجنة. ديروا لوليداتكم، surtout راه هنا la grippe وكامل، زدت شعبان جا مع هاد البرودة، واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة. حبيبتي ماماتي عم بالي دوك تشوفيه وتتشهايا، سامحيني راكي بعيدة عليا، et ma sœur aussi راهي بعيدة عليا، معليش سامحوني. تهلاو لي في روحتكم، نحبكم بزاف، سلام.